السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اليوم جيناكم حلقة جديدة. مثل ما شفتوا العنوان، 40 ساحر، تحدي بين 40 ساحر و20 Valkyrie. شباب، طبعا انا جبت وياهم golem و wall breaker 4 على مود نسهل عملية الهجوم. هسه احنا راح نهجم من فوق اللي هي اسهل، او لا، من جوا راح نهجم اسهل، بعدين نروح نذب هذا، بعدين نذب. ضد القوة مالت الملك. طبعا هذا التحدي بالنسبة للمئوية، طبعا هذا التحدي بالنسبة للمئوية، يعني مو بالنجمات ولا بالفوز ولا بالخسارة، بالنسبة للمئوية. هسه هاي هذول 85 السحرة، 40 ساحر كانوا 3 نجمات. نعم، 3 نجمات، 3 نجمات وال40 ساحر. شباب، بقت لنا هسه ال Valkyrie، راح اشوفكم اياها. اي شباب، هسه احنا عندنا هجمة ال Valkyrie. هسه نبدي عندنا ال Valkyrie، راح نذب لك هنا ال golem، راح نذب لك هنا لما نخلص من هاي. نذب لك هذول 4، نذب لك دعم الهوك، راح نذب هذول مثل آخر، راح نذب لك غضب هنا. 4 Valkyrie باقي. هسه شباب نذب الدم هنا اللي هي الشفاء، بعدين راح نذب الملك، لكن قبل هو كمل البيت. هسه 44، 44، 48، نجمتين بدينا أسبوع تنقطع، إن شاء الله ما يخالف. نجيب قوة الملك، ملك 24%، 90%، صار 93%. 100% مثل الساحر. يعني شباب نستنتج ان قوة ال Valkyrie والساحر متوازية او متساوية، يعني نفس القوة. ذبيت Valkyrie وين ذبيت ساحر. مع العموم ال Valkyrie هنا تاخذ 8 والساحر ياخذ 4، يعني المفروض ال Valkyrie اقوى من الساحر، بس طلعت ال Valkyrie نفس الساحر. يلا شباب، اجيكم بتحدي جديد او استراتيجية جديدة او شيء اخر، اي شيء اخر عن Clash of Clans. شباب، اذا تريدون تعطوني اقتراحات اقدم لكم اياها بالقناة او اشياء تريدون تعرفونها، كتبوا لي اياها بال comment او في التعليق، اني اجيكم، اني اسوي فيديو عليها ان شاء الله وانشرها. في امان الله شباب.